شوفوا خمس امور بسيطة سويهن بالليل. اولا قران. شوفوا هاي الايه، والله انا هذه الرواية قريتها بصراحة بكيت، بصراحة بكيت، مو لان عجيبة على الله، بكيت ايش قد الله رحيم بينا. شوفوا هاي الرواية عن رسول الله صلى الله عليه واله. الايه من سورة الكهف، ايه 110: قل انما انا بشر مثلكم يوحى الي. هاي الايه هاي من قراها عند منامه سطع له نور الى المسجد الحرام. عجيب، ايه واحدة ايه، حشو ذلك النور ملائكة يستغفرون له حتى الصباح. عجيب، ايه واحدة تصير من اهل النور لو ما تصير. تهجد في الليل، هاي اولا. اثنين استغفار، ثلاثة تسبيح الزهرة، اربعة دعاء ابي حمزة الثمالي ولو سطر من عنده، وخمسة زيارة الحسين وياها دمعه. اي ابو علي حسين لو عوف المجالس وين اروح وانا يوميا على مصابك معاشرك عشرة بيارغ على السطوح.